السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة بودكاست. معكم هشام بالأخبار في التعليق الصوتي، واليوم سنتحدث عن السلوك والذكاء وأيهم أهم لتحقيق النجاح. وقبل التطرق إلى موضوع اليوم، أود أن أشكر متابعي على قناة بودكاست لدعمهم وتحفيزهم لنا على الاستمرار في طرح المزيد من المواضيع الهامة فيما يتعلق بالتنمية البشرية والفكرية والتنموية. كما أود أن أشكر كل من ترك بصمته في التعليقات، فهذا يشجعنا على المزيد من العطاء. وإن كنت أول مرة تستمع لقناتنا بودكاست، فلا تنسى الضغط على زر الإعجاب إن أعجبك الفيديو، والضغط على زر الاشتراك ليصلك كل جديد على قناتنا. وشكرا لكم. فلنبدأ إذن على بركة من الله. عندما يتعلق الأمر بالنجاح، من السهل التفكير بأن الأشخاص الأذكياء سيتفوقون على البقية ويتجاوزونهم بمراحل، ولكن بحثا جديدا صادرا عن جامعة ستانفورد سيغير وجهة نظرك هذه حول هذا الموضوع وسلوكك أيضا. فبحسب دراسة أجرتها أخصائية علم النفس كارول دويك التي قضت حياتها المهنية وهي تدرس السلوك والأداء، قائلة أن السلوك يلعب دورا أكبر بكثير في النجاح من نتيجة اختبار الذكاء، ما يعرف اختصارا بالIQ. فكيف ذلك يا ترى؟ لقد توصلت كارول إلى أن سلوكات البشر الأساسية تقع ضمن فئتين رئيسيتين. أولا، عقلية ثابتة، أو ما يعرف اصطلاحا باللغة الإنجليزية بفيكسد مايندز، أو عقلية النمو، ما يعرف كذلك باللغة الإنجليزية بجروث مايندز. فامتلاك عقلية ثابتة يعني أنك تؤمن بأنك ما أنت عليه ولا يمكنك أن تتغير، الأمر الذي يخلق العديد من المشكلات عندما تواجهك أي تحديات، لأنه وفي حال صادفت أي موقف قد يكون أكثر مما تستطيع أن تتحمل، ستشعر على الفور بالعجز والارتباك. أما بالنسبة للأشخاص الذين يمتلكون عقلية النمو فالأمر مختلف، لأنهم يؤمنون بأنهم قادرون على تحسين أدائهم من خلال بذل المزيد من الجهد، مما يجعلهم في نهاية المطاف يتفوقون على أولئك الذين يمتلكون عقلية ثابتة، حتى وإن كانت مستويات ذكائهم أقل من غيرهم. ويكمن السبب وراء ذلك في أن أصحاب عقلية النمو يتقبلون التحديات ويتعاملون معها على أنها فرص للتعلم أمر جديد. يفترض المنطق أن امتلاك قدرات عقلية مميزة مثل مستوى مرتفع من الذكاء يحفز صاحبه ويمنحه الثقة الكافية للنجاح، وهو أمر صحيح، لكن في حال كانت الأمور تسير بسلاسة. إنما يحدد في الواقع مدى النجاح في الحياة هو كيفية التعامل مع المعيقات والتحديات، وهنا يلاحظ أن أصحاب عقلية النمو يستقبلون المعيقات بذراعين مفتوحتين. وهنا تؤكد كارول أن النجاح في الحياة يعتمد اعتمادا كليا على السلوك اتجاه الفشل، حيث تصف كيفية التعامل أصحاب عقلية النمو مع الفشل قائلة: الفشل بالنسبة لهؤلاء عبارة عن معلومة، وكأن الواحد منهم يقول: لم تنجح هذه الطريقة، وظيفتي أن أحل المشكلات، لذا سأجرب شيئا آخر. وبغض النظر عن الفئة التي تجد نفسك فيها، يمكنك دائما إحداث بعض التغييرات لتطوير عقلية النمو لديك وتغيير سلوكك، فتضمن النجاح في حياتك. إليك فيما يلي بعض الاستراتيجيات التي يمكنك تطبيقها لتعود عقلك على أن يكون ذا توجه منفتح يقبل التغيير قدر الإمكان. أولا، لا تستسلم. جميعنا يمر بلحظات نشعر فيها بالعجز وعدم القدرة على المواصلة، ويكمن الحل في كيفية مواجهة مثل هذه المشاعر. أمامك خياران في مثل هذه المواقف: إما أن تتعلم منها وتمضي قدما، أو أن تسمح لها بسحبك للوراء. هنالك العديد من المشاهير الذين ما كانوا ليصلوا إلى ما هم عليه الآن لو أنهم استسلموا لمشاعر العجز والإحباط. والت ديزني طرد من جريدة كانساس سيتي ستار لأنه كان يفتقد للخيال والأفكار الإبداعية. وأوبرا وينفري طردت من وظيفتها كمذيعة في التلفاز لأنها كانت عاطفية أكثر من اللازم. هنري فورد
فشل مرتين في تأسيس شركة السيارات قبل أن يحقق النجاح في شركة فورد الشهيرة. تخيل فقط ما الذي كان سيحدث لو أن كل هؤلاء كانوا يمتلكون عقلية ثابتة. في هذه الحالة كانوا سيفقدون الأمل ويتخلون عن المحاولة، وما كان أي منهم وصل لما هو عليه الآن. الأشخاص ذو العقلية المتفتحة والسلوك المرن يؤمنون بأنهم وحتى يحققوا النجاح لا بد لهم أن يتقبلوا فكرة الفشل الذريع، ويؤمنوا بأن عليهم النهوض من جديد بعد كل سقوط. ثانياً، كن شغوفاً. يتبع الناجحون شغفهم دون كلل أو ملل. سيكون هناك بالتأكيد شخصاً أمهر منك، لكن ثق أنك قادر على تعويض المهارات بالشغف. إنما يحرك الناجحين ويدفعهم لتحقيق التميز هو شغفهم. وهنا ينصح وارن بافت، أحد أشهر أغنياء العالم، باتباع ما يسميه 5/25 للعثور على شغف. إنها استراتيجية بسيطة كالتالي: اكتب على ورقة أهم 25 شيئا مهما بالنسبة لك في الحياة. اشطب بعدها على آخر 20 خيارا، وسيتبقى لديك 5 خيارات. شغفك يكمن في هذه الأشياء، وأما الباقي فيه مجرد ملهيات. ثالثا، خذ إجراء. يستطيع الناجحون التغلب على مخاوفهم ليس لأنهم أكثر جرأة وشجاعة من الآخرين، ولكن لأنهم يدركون تماما أن الخوف والقلق ما هي إلا مشاعر معيقة، والسبيل الوحيد للتغلب على هذا العجز يكمن في اتخاذ القرار والسير إلى الأمام. أصحاب السلوك المرن وعقلية النمو يؤمنون بأنه لا يوجد لحظة مثالية للقيام بالخطوة التالية، لذا لا داعي للانتظار أو القلق أو الخوف. إنهم يحولون مشاعرهم السلبية إلى طاقة إيجابية مركزة على الهدف الذي يسعون إليه. رابعاً، سر خطوة إضافية. يبذل الجاهدون كامل جهدهم حتى في أسوأ أيامهم. إنهم يدفعون أنفسهم ويخطون خطوة إضافية في سبيل تحقيق طموحاتهم. وهنا يعبر بروسلي عن هذا الأمر قائلاً: إذا استمررت في وضع حدود لما تستطيع فعله، سواء كانت حدودا حقيقية أو وهمية، فستنتشر إلى جميع جوانب حياتك تماما كالورم الخبيث. تعلم أنه لا يوجد حدود لقدراتك. قد تصل إلى القمة لكن لا تبقى هناك. انطلق إلى القمة الجديدة واسعى دوما للمضي أبعد من مستواك. تذكر دوما: إذ لم تكن أفضل قليلا كل يوم، فأنت أسوأ قليلا كل يوم. احرص على أن لا تعيش حياة تسير فيها إلى الوراء بدلا من المضي إلى الأمام. خامسا، توقع النتائج. يدرك أصحاب عقلية النمو أنهم سيفشلون من حين لآخر، لكنهم لا يسمحون لهذا الأمر أن يقف بينهم وبين توقع النجاح. حينما تتوقع نتائج سعيك لتحقيق طموحك، ستحافظ على معنويات عالية وتغذي دافعك. في النهاية، إذ لم تتوقع النجاح فلم تتعب نفسك بالمحاولة إذن؟ سادسا، كن مرنا. لا بد أن يواجه كل شخص منا مصاعب غير متوقعة، لكن السر يكمن في كيفية التعامل مع هذه المصائب. الأشخاص الذين يمتلكون عقلية متفتحة موجهة نحو النمو ينظرون للمصاعب على أنها فرصة للتحسن بدلا من كونها معيقات لتحقيق أهدافهم. وعندما يواجهون مثل هذه المصاعب فهم يظهرون سلوكا مرنا يضمن لهم الحصول على النتائج التي يرضونها. سابعا، تجنب الشكوى. تعتبر الشكوى إشارة واضحة إلى العقلية الثابتة، لذا ولكي تدرب نفسك على عقلية موجهة نحو النمو، تجنب الشكوى عندما لا تسير الأمور كما تشاء. فقد اعتبر أن كل شيء من حولك هو فرصة للتحسن. في النهاية، وحتى نلخص ما سبق، يمكننا القول أن النجاح في أي مجال من مجالات الحياة لا يعتمد بالضرورة على درجة الذكاء الشخص، وإنما على سلوكه ومواقفه. لذا احرص دوما على متابعة سلوكك وكيفية استجابتك للأمور الصغيرة من حولك. حاول دوما أن تحافظ على عقلية متفتحة، وأن تلتزم بالخطوات المذكورة في هذا البودكاست.
في النهاية، حاول دوما أن تحافظ على عقلية متفتحة وأن تلتزم بخطوات المذكورة في هذا البودكاست لتصل في النهاية إلى ما تطمح إليه. وفي الأخير، أتمنى أن ينال هذا البودكاست إعجابكم، ولا تنسون بالدعم عن طريق الضغط على زر الإعجاب. وإن كنت أول مرة تستمع إلى قناتنا فلا تنس كذلك الضغط على زر الاشتراك ليصلك كل جديد لدينا، ولا تنس كذلك أن تشارك المعرفة مع أصدقائك. وشكرا لكم على الاستماع.